مرحبا، شو رأيكم؟ طبعا هذا الحكي فقط مؤقت، يعني لا تخسروني متابعيني، أنا والله بحبكم. هذا الحكي بس مؤقت. كنت عم جرب له لعبة لأختي تصبغ الشعر، قمت صبغته بس بروح، يعني على الغسيل بروح. والله ليك، والله أنا زلمة، لساتني زلمة نفس إنه عرفتوا؟ أصلا هيك أحلى. بس والله شو بس والله هلا بلشنا فيديو. المهم يا جماعة، فيديو اليوم عن تالين تيوب، لأنه عيلة هي مصلحجية، بس مصلحجية كثير مصلحجية. خلونا نبلش. فيديو اليوم عن فيديو تالين تيوب. لما يا جماعة من شي سنة تقريبا، تالين، يمكن مو اسمها تالين الأم، المهم صار معها مرض مدري شو هو، فصار معها عملية. فجوزها بأول شي بأول هالأثناء شو سوى؟ اتصل على الإسعاف، سوالها إسعافات أولية. برو بيمسك الكاميرا وبصير بصورها. يا جماعة قمة الاستغلال. فإجاهم هجوم، وصار مع هجوم على القصة. فبعدين شو بيروحوا بينزلوا، هي بعد بسنة تقريبا، انه مدري شو بيكون، يمكن فيديو عاملين، يمكن فيديو اسألني، انه سؤالات وجوابات. وبيقولوا له انه بعدين بيقولوا اخر شي انه قال بدنا نسوي، انا بدي ارجع اسوي العملية، بس ما رح نصور لانه مشان ما يجينا انتقاد. ما انتو شوفوا كل شيء انتو انه قضينا وقت كتير حلو مع العيلة، بس اليوم هو فعليا اخر يوم مع الاهل، رح نودع الكل. نحن جينا قضينا فترة معهم كتير حلوة، واليوم يعني بتعرفوا لازم بالاخر نرجع يعني لبيتنا ونرجع لحياتنا وترجعوا معنا لهنيك يعني. بس الفكرة وين؟ انه شيلوا المزح بقى على جنب، انه هلا انا بس ارجع عن نمسا رح اخبركم اياها للخبر هلا. يعني انتوا هلا عم تعرفوا قبل ما هن هلا رح يعرفوا انه انا بس ارجع هلا عن نمسا عندي عملية. بتذكروا من بالصيف الماضي عملت عملية وخبرتكم اياها وصورنا شوي منها، فهلا للاسف عندي تقريبا نفس العملية رح ارجع اعيدها. فما حدا من الاهل بيعرف. هلا تركت كل شيء لخبرهم اخر شيء مشان نقضي الاجازة نحن مبسوطين، ما حدا يزعل او شيء، بس لازم يعرفوا، يعني لازم يعرفوا. فقلت لاول مرة راح صور الرياكشن تبعهم، بس انا خوفي يفكروا مقلب يعني. لا والله هو ما في مقلب، يعني الانسان مثل ما دائما بنقول معرض لكل شيء، نشكر الله على كل شيء. يعني الحمد لله انه الشيء اللي عم بيكون عم نشوفه، الدكاتره عم تعرفه وعم نلحقه، فاملنا بالله اولا واخرا. سويتوا يعني انتوا مثل وكأنه صورتوا قلتوا له انه رح اعمل عملية، يعني شو استفدنا من الحكي كله يا زلمة؟ وبعدين بيرجعوا بيعملوا فيديو هاي تبع شنو اسمه، فيديو العملية، وخلص بقى بيمسكوا العملية، بيصيروا بيحلبوا امها. اول مرة بروح على البيت بعد العملية، ردة فعل اهلي على العملية، امي مدري شو على العملية. مثلا بصيروا بخبصوا اي شي بالعنوان، مثلا شو مثلا رحنا اشترينا ديودوران، اخر اخبار العملية، كل شي بصيروا بيحطوا فيه العملية بس مشان يلعن اخت الاستغلال. يا زلمة رخص المشاهدات والكلبنة تبع المشاهدات. هلا بيروحوا شو بصيروا بيسووا مثل ما عملوا مع رامي عبد الحي. لما حكى عنهم، راحوا بلغوا على اليوتيوب، قال يوتيوب رامي عم يتنمر علي، مسحوا له الفيديو ومدري شو، وقعدوا يكذبوا بقى ومدري شو، قالوا حاسس في حدا طالع على كتافنا. يا تالين يوتيوب، رامي عبد الحي هو اللي شهركم، مو انا هويته يعني كتير خريته، بس انه يعني انا تعرفت على تالين يوتيوب، فهمت، انا عرفت في شيء اسمه تالين يوتيوب من رامي عبد الحي. رامي عبد الحي كتير مبدع يا جماعه، رح احط لكم رابط قناته بالدسكربشن على اساس ان انا شخص عظيم يعني، بس انه روحوا واشتركوا بقناته، والله رح احطه. روحوا لعنده قولوا له نحن من طرف جوزيف، وقولوا له اعملوا له اعلان لجوزيف اذا انتم كفو. رح احط الهاي بالدسكربشن، روحوا شوفوا، روحوا شيكوا عليها. ويلا خلونا نبلش نعطي ردة فعل. مرحبا، حبيت بس هيك احكي لكم كلمتين لتعرفوا انه في كل شيء بالدنيا، لتعرفوا انه في المنيح وفي المو منيح، في الايام الحلوه والايام الصعبه، حتى طب يا جماعة، اللي بلش كل شيء، يعني كل شيء بينزلوا فيديو قبل شي 9 شهور. هن اول شي كانوا عم بينزلوا فيديوهات عادية، تحديات بتخري، مقالب واضحة انه كذب وبيض،
بعدين فجأة بتنزل قال عملت عملية مفاجئة أصعب تجربة. إنه في واحد بيقول اف خير، وصورة هي صورة الفيديو، الصورة المصغرة هي وعاملة هيك. انت بتشوف هيك قصص يعني لو كنت اينشتاين رح تصدق انه ميتة ومدري شو بتفوت. اول شي بتبلش طبعا بالفيديو بتلاقي جوزها طالع عم يعمل يعني ما بتعرف ليش انت، بس انه كل فيديو بيكون في شي مؤثر على اساس او شي. ببلش اليوتيوبر وبيورجيك انه لما ايده بتبعد عن الكاميرا اول ما يشغلها انه بيكون هيك مثلا. يلا 1 2 3. يا جماعة مو عارفة من وين بدي بلش. يعني لعن ام الاستغلال. وفعليا كنت بتحب لمرتك ما كنت سويت هيك يا زلمة. والله حبيبي والله العظيم انك فاجأتني. انا بصراحة كنت متوقع انه بس في منيح وايام مو منيحة، انه اي في شي منيح مو منيح عفوا وايام منيحة ما كنت بعرف انه موجودين. كلنا بنعرف اذا طالما انه في شي موجود في شي عكسه. مو كل شي مثلا ما في عكس قميص يعني، بس انه اي شي اي فعل في له ردة فعل. يا ويلي لك والله اني اينشتاين. المهم يا جماعة بعدين بصير بتفزلك وبصير بيحكي قصص ما لها داعي ويعني عم بينظر علينا وعم ياكل هوا. وبس انا بصراحة حكى شغلة وحدة انا كنت معه فيها، انه هن بتصنعوا احيانا الفرح، وهن فعليا مو احيانا دائما بتصنعوا. يعني تصنع بشكل مو طبيعي. مثل مرة تركوا كلبهم بالبيت، يمكن هن عندهم كلب، فرجعوا لقوا الشجرة واقعة. قبل ما يزبطوا قبل ما يسووا اي شيء راحوا شغلوا كاميرا. واوسكار شو سويت؟ يمكن كلبهم اوسكار مدري شو. اوسكار شو سويت؟ ياي وقعت الكاميرا وقعت الشجرة وقعت الخرارة. شو هاد الخرارة؟ لو انه عم يحكي على اساس مكتئب يعني. يا حبيبي يا حبيب قلبي يا لؤي، يمكن اسمه لؤي هذا. لؤي يا حبيبي يا لؤي، لو انت فعليا بتحب مرتك وبتخاف عليها ما كنت صورت الفيديو. يعني قديش انكم كلاب مشاهدات يا زلمه. لك احمد ابو الروب اكبر كلب مشاهدات بالعالم، لما مرض ابوه راح قال انا اسف لاني ما عم نزل، بدي اترك اليوتيوب اهتم بابي، يا رب تعدي هالفتره المو حلوه. وهيك قاعد يحكي قصص منيحه. يعني انا عن جد احترمته بهديك اللحظه. يعني ترك شغله على جنب، ترك كل شيء وراح يهتم بابوه، وانا بحييه على هالنقطه. ريسبكت ابوي اخوي. امبارح بالليل تالين فجأة صار معها آلام كتير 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 قوية. طبعا بعد يوم كتير كتير كان حلو ومبسوطين فيه وعم نسبح وعم نلعب وعم نعمل، فصار معها فجأة آلام كتير قوية، آلام بالبطن. خد بقى هذا عم بصورها هي وبالمستشفى وميتة وحالتها حالة. يعني بكرة إذا ماتت شو مثلا؟ والله يا جماعة ماتت مرتي مدري شو، بيحطوا فيديو مثلا هن وعم بيدفنوها. يعني والله إنك أرخص منك ما في. المهم يا جماعة بعد ما يقعد يكولك شوي ويكذب ويعلوك إنه أساس بيحبها وكذا وبيحكي إنه مؤثر ومدري شو لا يفوتك وراح تبكي وتاكل خرا، بعدين شوف فجأة بقى بيمسكوا العملية وبيحلبوها حلب. يا زلمة ولك ما بيتركوا شيء إلا وبيحطوا فيه سيرة العملية. هاي عدوا معي. أول شي فيديو العملية، ثاني شي فيديو رحت لعند ماما المستشفى بعد العملية، رجعنا على البيت مع تالين بعد العملية. بعدين انه خلص يعني زودوها خلص زاقوا على دمهم. راحت عفوا راحت القصة. بعدين اجا موعد العملية الثانية، كانوا هن هيك قاعدين عم يعملوا مقالب بتخري. بعدين صفنوا عملية 1,000,000 مشاهدة. بوم فيديو العملية الثاني. يا زلمة يعني عن جد ما بعرف، خلص قسموها أجزاء. يعني الشباب ما أنا أصغر يعملوا سلسلة 30 حلقة ونزلوها برمضان. يعني كثير وضع صاير خرا. العملية الثانية بيعملوا مثل إنه شو اسمه، بيكونوا عاملين مثل فيديو وبيقولوا إنه بآخر الفيديو إنه تالين يا جماعة عندها عملية تانية ومدري شو. بعدين بيوقفوا تنزيل وبعدين فجأة بينزل لك فلوق العملية الثانية بيوم. يا جماعة فلوق العملية 16 دقيقة. يعني شو لو بدك تصوري فيديو العملية لايف ما بيطلع معك 16 دقيقة. يعني لو بدك تصوريها لايف بيطلعوا 4 دقايق
بضل معك لسه 4 دقايق، لا شو اكتر، بضل لسه معك 12 دقيقة. يعني لو بدك تسوي العملية لايف عم قلك بيطلع معك 4 دقايق، بعدين بتصير بتعملي الشغلات الغبية اللي تملوا الفيديو، بيطلع معك 16 دقيقة. يعني وانا متأكد، والله متأكد انه راح يصيروا بقى شو، يروحوا يشتروا اغراض، يحكوا مع عالم شافوهم ب2004، يمسحوا الصور من الموبايل، يمسحوا الصور القديمة من الموبايل، شو يسووا، يورجونا ابنهم جورج وهو عم بينظف اجريه، واخر 4 ثواني ايه والله صحيح ايه والعملية، وهي العملية ليك، وقال انه طلعنا الحمد لله بالسلامة ومدري شو. وبعد هذا الفيديو الخرا نزلوه اخر شي تبع العملية، قبل ب4 ايام منزلين فيديو. هلا انا عوقتي الحالي 4 ايام، بس وقت تشوفوه انتم ما بعرف، توقع يكونوا 5. نزلوا فيديو رجعت على البيت بعد العملية، وهلا بعدين رحت زرت ماما بعد العملية، فاجأت اهلي بعد العملية، مدري شو خرا بالعملية، مثلا شو عم باكل فريز، اخر اخباري بعد العملية، كل شي بعد العملية يا زلمة، شو رخاص مشاهدات. واحلى شيء انه متابعينهم الصغار والمهابيل قاعدين عم بيتابعوا مصدقين ايه واو يا طلعت من عملية يا حرام. يعني الواحد بيضب اغراضه هيك، يعني رايح على مثلا على شي اوتيل، رايح على شي سفرة، ليش انت شو عندك؟ على شي بلد، مو رايح على المشفى يا اخي، ما بصير. لك هو هي حلاوتك، انت دائما متفائله بكل شيء، وين ما رحتي ومن وين ما جايه متفائله. اليوم بلشنا يومنا طبعا بهوي، ليش؟ لانه راحوا سحبوا لي دم ليكو، هي اول وحده وهي ثاني وحده، لانه هم ما ظبطوا النهار بصراحة يا جماعة، والله العظيم مرة عطوني 3 لقاحات لهي بنفس الوقت. يا جماعة من كتر الفيروسات والأمراض اللي فاتت على جسمي صرت أعطس وأسعل مع بعض، وأضرط كمان، كان في ضرطة كانت تطلع بالآخر ايه. مرة عن جد، مرة هي صارت معي آكل بيض كتير وقت ال3 لقاحات، عطست وسعلت وضربته بنفس الوقت. جسمي مو بس عمل سكرين شوت، جسمي شو عمل إعادة ضبط مصنع يا جماعة، كتير صار الوضع بخري. ويا جماعة المحتوى العائلي بشكل عام كتير غليظ، بيورجوا انه هن الناس اللي بيضلوا بيحبوا بعض وبيفطروا كورن فليكس كل يوم الصبح، انه لا زيت وزعتر للفقراء، الكورن فليكس للاغنياء. ومع انه شو الكورن فليكس، يعني الكورن فليكس بسوريا كانوا يوزعوه هيك مجانا، انه شو كانوا يقولوا، اشتري شوالين سكر واحصل على علبة كورن فليكس مجانا. يعني عادي بإمكان اي واحد فقير ياكل كورن فليكس عادي، بس لا، كورن فليكس للاغنياء، زعتر وزيت للفقراء. وشو بيطلع بالاخير، انه بياكلوا كورن فليكس وبعدين بيروحوا بيصوروا الفيديو بسرعه مشان يلحقوا ياكلوا الفول قبل ما يبرد، لانه مو طيب بس يبرد الفول. يا جماعه فيكم تقولوا اول ربع من الفيديو ولا فيه اي شيء مفيد، ولا اي شيء، هو 4 دقايق، اسف لل4 دقايق ضيعتهم من عمري. يعني هال4 دقايق كان فيني شو اسوي، اشرب مي وفوت على الحمام وحط كالونيا كمان. شايفين الفكره؟ يعني لو عامل هاي الاشياء اللي ما لها طعم اللي حكيت لكم عنها تبع اشرب مي وفوت على الحمام وحط كالونيا، كنت حرفيا استفدت، وكان لسه بقدر اغير ثيابي معهم. يعني والله العظيم. بالاخر شي بيختموها، يعني ختاموها مسك، بينزلوا فيديو رجعت على بيتي بعد العملية. يعني والله العظيم ما بعرف شو احكي، والله عيب عليكم يكون اسمكم من سوريا. يعني انا كسوري ما بفتخر فيكم، كسوري مو عندكم 5 مليون، انا محتواي اللي عندي 94 مشترك، محتواي انا بنظري بشرف اكتر من محتواكم. يعني وهلا شو بقى بيطلع لك الاولاد تبع تالين تيوب وبيقعدوا بيسبسبوا عندي على الهي. صحيح يا جماعه انا اسف بالفيديو الاخير نسيت احط لكم الفيديو، التعليق تبع الغيث مروان اللي طلع على الفيديو، فايه يعني هلا رح احط لكم اياه، وان شاء الله يعني لولي شو الترجمه. وكمان عسيرة المسبات، ما تسبوا مسبات غبية كرمال الله. مثل واحد قال من أولاد غيث مروان على الفيديو تبع غيث مروان وسارة، شو قال، نازل كاتب لي قال فيديوهات غيث مروان أحلى من فيديوهاتك. بصراحة يعني أنا بصراحة كتير انزعجت وجايني اكتئاب ورح موت، لأنه فيديوهات غيث مروان أحلى من فيديوهاتي.
هلا هدول غالبا هلا شو اسمه تبع تالين تيوب كلهم اطفال، بس غيث مروان المتابعين تبعوته بيتقسموا لاثنين، اطفال وبنات عمرهم 14 سنة، وخود بقى وبس. يلا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، فيديو خفيف لطيف، لا تواخذوني على السحبة، بعرف صار لي زمان منساحب بس ما في شي صور عليه. يا جماعة هذا نزار، وينه؟ ليكو هذا نزار طالع هنيك. هلا مش وقت عم طعميه هون، بس هو خوان، بس خلص الاكل مستحجي، بس خلص الاكل دغري راح. هي نزار عم بطير. هي نزار، نزار، نزار حيوان تعوا له. بس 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 بس. انا خايف اوقع، ليكو الارض شلون. يا نزار، نزار، نزار. خلاص يا جماعة شكله النزار ما لنا نصيب فيه اليوم، نصاب حيوان مستحجي، بس ترك، بس فضل الأكل مني راح تركني حيوان وبس. واحكوا لي شو رايكم بشعري تعليقات وبس. والله باي. ولا